صباح الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير، ودايما يا رب تكونوا في أحسن صحة وسلام. سلامي للجميع من قناة الملكة والأمير. نقل عادل إمام إلى المستشفى في وعكة صحية، شاهد الحقيقة. حالة كبيرة من الجدل أثيرت حول الزعيم عادل إمام خلال الساعات الماضية بعد تداول أخبار غير دقيقة حول نقله للمستشفى. ونفى الفنان الدكتور أشرف زكي نقيب المهنة التمثيلية في تصريحات خاصة لموقع حول شائعات نقل الزعيم عادل إمام إلى المستشفى، مشيرا إلى أن حالة الزعيم الصحية مستقرة وهو الآن في منزله. ورد شقيق عادل إمام وقال: وقبل أيام كشف المنتج عصام أمام شقيق عادل إمام عن تطورات حالة الزعيم الصحية بعد تردد أنباء عن تعرضه لمرضى ودخوله للمستشفى. وقال عصام إمام في تصريح خاص لصدى البلد إن عادل إمام بحالة صحية جيدة، وأتعجب كثيرا مما يتردد عبر الصحف والمواقع الإلكترونية حول مرض الزعيم، وأتمنى أن يلتزم الجميع بتحري الدقة قبل نشر مثل هذه الأخبار المزعجة التي ليس لها أساس من الصحة. كما أضاف شقيق عادل إمام أن الشقيق عادل يتواجد في منزله ولم يصبه أي مكروه، ويستمتع مع أحفاده، كما أنه يقوم حاليا بقراءة عدد من الأعمال الفنية سواء في الدراما أو السينما، ولكنه لم يستقر على العمل الذي يمكن أن يعود به أزمة عادل إمام ومحمد رمضان. وعن حقيقة تعدي محمد رمضان على حقوق الملكية الفكرية الخاصة بالفنان عادل إمام بعد الاستعانة بمقطع صوتي له من مسرحية شاهد ما شافش حاجة في الفيديو كليب الجديد الذي طرحه الأسطورة بعنوان متعودة. قال عصام إنه أمر لا يستحق التعليق عليه، لأن هناك كثير من هذه المواقف يتعرض لها عادل إمام ولكنه لم يتخذ أي موقف قانوني ضدها. وتابع عصام: أرى أنه ليس هناك أزمة كبيرة يمكن أن تدفع عادل إمام لرفع دعوى قضائية ضد محمد رمضان، وهو أمر طبيعي وإن كان لا يتفق مع الزعيم على ذلك. أثار الفنان محمد رمضان حالة من الجدل الواسع فور طرح كليب أغنيته الجديدة متعودة، الذي استعان فيه بصوت عادل إمام في جزء من مسرحية شاهد ما شافش حاجة، ويردد قائله متعودة دايما. واعتبر البعض أن ما فعله محمد رمضان نوعا من الاستيلاء على حقوق الملكية الفكرية، أن يستعين بصوت عادل إمام في كليب بدون الحصول على موافقة صريحة من الزعيم عادل إمام. وكشف الدكتور حسام لطفي رئيس لجنة حماية حقوق الملكية الفردية واستاذ القانون أن ما فعله محمد رمضان يعد تعديا على حقوق الملكية الفكرية لشخص عادل إمام والشركة المنتجة لمسرحية شاهد ما شافش حاجة إذا لم يقم بالحصول على موافقتهما. وأضاف حسام لطفي في تصريح لصدى البلد أن ما فعله محمد رمضان تعدي صريح على حقوق عادل إمام التي استعان بصوته في كليب متعودة، ومن حق الزعيم أن يرفع قضية عليه إذا لم يحصل رمضان على موافقة منه، كما من حق الشركة المنتجة المسرحية أن ترفع قضية أيضا على محمد رمضان. وأوضح حسام لطفي أن حقوق الملكية الفكرية لا تسقط طالما أصحاب العمل الفني على قيد الحياة، وبالتالي من حقهم الحصول على حقوقهم قانونيا. نقيب الممثلين يكشف حقيقة تدهور الحالة الفنية أو الحالة الصحية للفنان عادل إمام. ماذا بعد؟ نقيب الممثلين يكشف حقيقة تدهور الحالة الصحية للفنان عادل إمام. نفى الدكتور أشرف زكي نقيب الممثلين ما تردد في الساعات الماضية حول تدهور الحالة الصحية للفنان عادل إمام ودخول المستشفى. قال الدكتور أشرف زكي في تصريحات خاصة لمصر اليوم أن ما تردد حول تدهور الحالة الصحية للفنان عادل إمام عار تماما من الصحة، مشيرا لأن الفنان الكبير يتمتع بحالة صحية جيدة ولا يعاني من أي مرض ويقضي حياته مع أبنائه وأحفاده. وأشار نقيب الممثلين أن هذه ليست المرة الأولى التي تردد فيها شائعات حول مرض ووفاة الفنان عادل إمام، موضحا أنها شائعات سخيفة يستخدمها بعض من نشطاء المواقع التواصل الاجتماعي من أجل جمع اللايكات دون مراعاة مشاعر هو وأساسه. وكان أشرف زكي قد أعرب عن الاستياء الشديد من الشائعات التي تروج ووفاة الفنانين، مشيرا لأنه يجب أن يوضع حد لهؤلاء المروجين الذين يتسببون في جرح مشاعر الفنانين وأسرهم خاصة، وأن هذه الشائعات دائما ما تثار حول الفنانين الكبار منهم سميرة أحمد وأحمد بدير وغيرهم. وأيضا عن حياته: ولد في قرية شها مركز المنصورة محافظة الدقهلية في مصر، تخرج من كلية الزراعة بجامعة القاهرة، بدأ حياته الفنية على مسرح الجامعة ومنها إلى عمل السينما، وكانت بدايته عام 62 بأدوار صغيرة، ولكن بدأت شهرته في منتصف سبعينات القرن العشرين، وذلك من خلال أدوار الكوميديا الممزجة بالطابع السياسي، وأدى أكثر من 100 فيلم خلال فترة وأخرى. وخمسة، تحظى بعض أعماله السينمائية والتلفزيونية بالجراءة وتثير ضجة وجدلا لنقاش القضايا اجتماعية وسياسية ودينية مهمة مثل الإرهاب ومثل الأزمات العربية مع إسرائيل والدنمارك. حياته الفنية: بدأ عادل إمام مشواره الفني الحافل في مسرحية أنا وهو،
وهي بطولة فؤاد المهندس والشكار، وحقق نجاحا متوالية في الأعمال المسرحية وفي السينما. ظهر في أفلام عديدة منها مراتي مدير عام، وكرامة زوجتي، وعفريت مراتي بطولة صلاح ذو الفقار وشادية، ولصوص لكن ظرفاء بطولة أحمد مظهر وميري منيب، وبرج العذراء بطولة صلاح ذو الفقار وناهي الشريف. ثم بدأت شهرته في مرحلة سبعينات القرن العشرين من خلال أفلام أدى فيها دور البطولة مثل البحث عن فضيحة مع ميرفت أمين وسمير صبري وعنتر شاي السيف مع نورة، والبحث عن المتاعب مع محمود المليجي وناهي الشريف، وصفاء بالصعود، احنا بتوع الاتوبيس، يعتبر من اهم افلام السينما المصريه حيث ترك لامور ذات طابع سياسي حاد، وفيلم راجل فوق صبيح ساخن مع سعيد صالح وناهي الشريف عام 1979. نهلت تلك مرحلة السيطرة والتربع حيث أصبح أحد الممثلين الأكثر شهرة تذاكر الأعمال السينمائية في حقبة ثمانينات القرن العشرين، حيث شارك بشخصيات كوميدية جسد فيها دور المصري بمختلف مراحله ومستوياته مثل الشاب المتعلم أو الريف البسيط وتصدى لقسوة الحياة. وفي نفس الفترة لعب أدواره أكثر جدية لينافس بها ممثلي جيله المميزين أحمد زكي ومحمود عبد العزيز ونور الشريف، ووجد ترحيبا من النقاد في عدد من الأفلام، ووصل نجاحه التجاري في أفلام ذات الطابع الأكشن وأكثر ضخامة على المستوى الإنتاجي مثل النمر والأنثى المولد حنف الأبهة. ومع بداية تسعينات القرن العشرين أخذت أفلامه الصبغة السياسية الاجتماعية لتعكس اهتمامات رجل الشارع العادي في المجتمع المصري والعربي بشكل كوميدي، وشكل فريق عمل ناجح جدا مع السيناريست وحيد حامد والمخرج شريف عرفة، حقق نجاحا كبيرا في السنوات الأخيرة على المستوى المحلي والعالمي في دور زكي الدسوقي في فيلم عمارة يعقوبيان الذي أشاد به النقاد الدوليون والعالميون، وعرض الفيلم في عدة مهرجانات عالمية، وفي مهرجان توربيكا السينمائي في نيويورك، وتلا نجاحات في أفلام مثل مرجان أحمد مرجان وحسن ومرقص مع الفنان عمر الشريف وبوبس مع الفنان يسرى، كما عرف عنه تشجيع للمواهب الجديدة بمشاركته وبطولتهم أعماله، حيث شاركت أمامه الممثلة نيللي كريم ببطولة فيلم زهايمر عام 2010، وهذا نقلا عن المصري اليوم. خبر آخر وهو خبر تحذير من البحوث الفلكية كبير سيحدث زلزال كبير سيحدث بشرق البحر المتوسط. تحذير من البحوث الفلكية زلزال سيحدث بشرق البحر المتوسط. كشف الدكتور جادي رئيس المعهد الفني للبحوث الفلكية والجيولوجيا الفلكية كواليس زلزال قبرص الذي حدث خلال الأسبوع الماضي. وقال القاضي خلال لقاء مع الإعلامي حمدي رزق ببرنامج نظرة على قناة صدى البلد إن الزلزال حدث في الساعة 3 صباحا في قبرص، وحدث قلق لدى بعض من تبعاته مشيرا إلى وجود توقعات باحتمالية حدوث زلزال كبير في شرق البحر المتوسط. وأضاف يوجد فرق بين الشعور بالزلزال وتبعاته ومشكلته، ويوجد فرق بين زلزال قبرص الذي حدث داخل البحر المتوسط وبين زلزال سنة 1992 كونه حدث في دهشور داخل مصر، مشيرا أن مصر تسجل زلزال بشكل يومي، وشهد عام 2021 تسجيل 1000 زلزال. كما أيضا من جانبه قال رشاد قبيسي أستاذ زلزال البحر المتوسط متوقعة تختلف تدمير في اليونان وقبرص، لكن تأثيرها على القاهرة والدلتا وشمال الصعيد يتوقف عند حدود الإزعاج فقط. وطبعا المواطنين قالوا لا داعي للقلق إطلاقا بشأن الزلزال، لا يوجد سوى زلزال 92 الذي أحدث دمار، لكن تأثيراته لم تكن بسبب الزلزال ذاته لكن بسبب العمارات التي لم تراعى مواصفات الأمان والمنازل التي كانت مستندة على الأخرى، لافتا إلى أن سقوط عمارة مصر الجديدة كان بسبب مواصفات بنية خطأ، نقلا عن المصري اليوم. كذلك أيضا جاءنا بيان آخر وهو البيان الذي يكمل الحديث: سقوط سقف كنيسة ماري مرقس في الإسماعيلية وعدد المصابين الحق يكشف الحقيقة. ومن موقعنا نكشف الحقيقة في مداخلة هاتفية معنا لفرع بيت العائلة المقدسة بالإسماعيلية، حيث وضح مالك حقيقة انهيار سقف كنيسة تحت الإنشاء، حيث أصر أخبار المقدس أنه انهار سقف كنيسة ماري مرقس الجديدة في مدينة القنطرة غرب خلف شركة الكهرباء، حيث أكد الأستاذ لنا مالك أن الشدة الخاصة بالجزء الأخير هو الذي وقع ليس السقف كله، وأشار مالك أن هذه الشدة خاصة بكنيسة ماري مرقس في القنطرة غرب اتجاه بورسعيد وهي قريبة من شركة الكهرباء، حيث أضاف مالك أن الذي حدث أن الشدة الأخيرة وهي الشدة الخشبية من القبة وقعت وفي سياق متصل يوضح مالك أنه يبدو أن الشدة كانت ضعيفة قليلة إلى حد ما وليس السقف الذي سقط. وفي حزن يوضح مالك أنه قد توفى المهندس شكري فوزي وهناك إصابات لعدد من المصابين، ولكن إصابات خفيفة جدا ضمن نقلهم للمستشفى خليفة عليه طريق بورسعيد. وأشار مالك إلى أن كل المصابين خرجوا من المستشفى ما عدا 3 مصابين وإصاباتهم إصابة خفيفة ومن الممكن أن يخرجوا من المستشفى غدا. ومن الجدير والذكر أن كنيسة ماري مرقس تتبع إبراشية الإسماعيلية للقوات الأرثوذكسية وأسقفها
والأسقف نيافة الأنبا سرافيم. وأضاف مالك أن عدد المصابين يصل إلى 15 مصاب، ولكن إصابتهم خفيفة، وتم عمل لهم الإسعافات الأولية وتم إخراجهم جميعا من المستشفى مع عادة 3 مصابين. ومن الغائب أنه سوف يخرجوا غدا من المستشفى، ليس من هناك إصابتهم خطيرة ولكن إصابتهم طفيفة. ويؤكد الأستاذ مالك أن ليس السقف الخاص بكنيسة بني مرقس هو الذي سقط كما انتشرت بعض الأخبار الاجتماعية، وليس هناك صب، ولكن الجزء الأخير من الشدة الخشبية هي التي وقعت. ومن خلال موقعنا نرسل تعزيتنا بانتقال المهندس شكري وفوزي، ونرسل تعزيتنا لكل أسرته وأصدقائه ومحبيه. ولا مزيد من التفاصيل سوف نتابعكم بكل ما هو جديد. يعني نعزي الأسرة بأكملها للمرحوم يعتبر من ضمن الشهداء المهندس شكري فوزي، ربنا يرحمه يا رب، يجعل دايما يعني يكون في وسط القديسين. وبالنيابة عن قناة الملك والأمير نعزي كل الأسرة أجمع، كما نعزي أنفسنا لما حدث من هذه الكارثة. وندعو الشفاء للفنان عادل إمام إن كان مصابا بالفعل، ونشكره على كلامه الجميل الذي ذكره في تجاه الإخوة المسيحيين، حيث أنه كان يحب البابا شنودة الثالث، وكان دايما يتكلم عنه كل كلام حلو وكل كلام صالح. الفنان عادل إمام فنان جميل، دايما بيتكلم عن الحوادث والأحداث الإرهابية، ويتكلم عن التفرقة العنصرية. الفنان عادل إمام الفنان اللي ما كانش عنده أي نوع من التعصب الديني، كانت أفلامه كلها موجهة ضد الإرهاب وموجهة ضد التطرف. الفنان عادل إمام الجميل اللي كان دايما ويحضر للقداسات في أوقات قداسة البابا شنودة الثالث، وكان دايما ليه كلام مميز عن المسيحيين. بنطلب لك الشفاء إن كان هذا بالفعل تم، ولكن إن كنت في حالة جيدة ندعو من الله أن يديم الصحة والعافية لك. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم مني كل الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم، آمين. مساء الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملك والأمير، سلام الرب يكون معكم، آمين. الحقيقة النهاردة هنتكلم الكلمات الأخيرة لأبونا مكاري يونان داخل المستشفى والإنعاش. ماذا كانت الكلمات الأخيرة لكل شعب الكنيسة ولكل محبيه؟ ما هي الجملة الأخيرة التي كان يقولها أبونا مكاري يونان؟ يحكينا لنا على القس سامح موريس راعي كنيسة قصر الدبارة. ماذا قال القس سامح موريس عن وصف أبونا مكاري يونان بالنسبة لهم؟ أبونا مكاري يونان أب روحي لملايين من الناس، ومثل حقيقي لرجل حب المسيح من كل قلبه، وحب كنيسته الأرثوذكسية بصدق وإخلاص. سامح موريس ناعيا القس مكاري يونان: لا توجد كلمات أودع بها هذا البطل العظيم. نعى القس سامح موريس راعي الكنيسة الإنجيلية بقصر الدبارة القس مكاري يونان كاهن الكنيسة المرقسية الكبرى بالأزبكية، والذي توفى متأثرا بإصابته بفيروس كورونا. ماذا حدث فجأة لأبونا مكاري يونان بعد ما كان كويس في غرفة الإنعاش؟ وما هي الكلمة التي أكثر من مرة هي كلمة المحبة؟ وقال القس سامح موريس في نعيه، والذي نشر على صفحته الرسمية على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك: لا توجد عندي الآن كلمات أودع بها هذا البطل العظيم أبونا مكاري يونان، لكن عندي دموع غزيرة. ولد هذا الأب المتنيح في 1 مارس سنة 1934، واترشم كاهن بيد مثلث الرحمات الأنبا ميخائيل مطران أسيوط السابق في 18 يوليو سنة 76، واتنقل للخدمة بالقاهرة، حيث خدم في الكنيسة المرقسية بالأزبكية. وقداس جنازة أبونا مكاري يونان كان صعب وشديد جدا للغاية من بكاء محبيه والحزن عليهم. القس سامح موريس: نياحة أبونا مكاري يونان، وعظات أبونا مكاري يونان، وفريق منتظر الرب للمسرح المسيحي قداس الإلهي بحضور جسمان القس مكاري يونان كاهن الكنيسة المرقسية الكبرى بالأزبكية من الكنيسة المرقسية الكبرى بالأزبكية. يرأس الصلاة نيافة الأنبا رفائيل الأسقف العام بقطاع كنائس وسط القاهرة. وأعلن القمص موسى إبراهيم المتحدث الرسمي
للكنيسة القبطية الأرثوذكسية وفاة القس مكاري يونان كاهن الكنيسة المرقسية الكبرى في الأزبكية القاهرة. وكانت تصوني سونا زوجة القمص مكاري يونان توفيت صباح الجمعة الماضية وهو يوم عيد ميلاد السيد المسيح متأثرا بإصابتها بفيروس كورونا. ونشرت الأسرة عبر الصفحة الرسمية للقمص مكاري يونان على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك شكر لكل من تقدم بالعزاء في رحيل زوجة القمص مكاري يونان. وكانت أسرة القمص مكاري يونان تطلب الصلاة من أجل أن يتم شفاء أبونا مكاري من فيروس كورونا. الحقيقة النبأ اللي أحزن كل مسيحي العالم عقب نياحة أبونا مكاري يونان، هذا الرجل العظيم، هذا الشخصية الجميلة التي كان هناك أقاويل بأن عظاته كانت بروستانتينية أو هناك له لديه بعض الأفكار البروستانت. وتوفى هذا القمص العظيم كاهن الكنيسة المرقسية الكبرى في القاهرة، وذلك بعد إصابته بفيروس كورونا. وكانت تصوني سونا زوجة هذا القمص مكاري يونان الشخص العظيم التي توفت صباح الجمعة متأثرة بإصابتها بفيروس كورونا. الأمور تحتاج إلى توضيح. هل أبونا مكاري يونان كانت لديه أفكار بروتستانتية أو أفكار إنجيلية؟ وهل لعله كان يحضر بأنه في الكنائس الإنجيلية وكان يعظ الشعب وكان لديه أفكار بأن جميع الكنائس هي بيت الرب، وكان يشجع بعض الشباب للحضور في الكنائس الإنجيلية يعني إنهم يحضروا وإن كله بيقول كلام ربنا وكله بيت ربنا. الحقيقة الكلام ده أنا ما عنديش عنه أي مصداقية إن كان الكلام ده حقيقي أو غير حقيقي، ولكن لما قربت من بعض الخدام الكبار من الكنيسة الأرثوذكسية فعرفت إن البابا شنودة كان على علاقة غير جيدة مع الأنبا مكاري يونان، كما كانت علاقته أيضا غير جيدة مع الأب متى المسكين. وكان يقال أنه في بادئ حياة القمص مكاري يونان له بعض الأفكار البروتستانتينية وتم وقفه وتحويله للتحقيقات، وبعد ذلك وعد بأن يكون كل أفكاره وكل عظاته تختص بالعقيدة الأرثوذكسية. ولكن من خلال عظات الأب مكاري يونان هو كان دائما يبشر بالسيد المسيح، وكان يقيم الأرواح النجسة ويقلعها من داخل الإنسان. الشخص اللي كان بيه روح نجسة كان بيصلي عليه ويخرج هذا الروح النجس، وكانت له قوة وقدرة. ولكن هناك كان بعض الأفكار اللي كان بيقولها برضو ويحكي عن معجزاته باستمرار، وأنا معرفش إن كنا مع ذلك أو ضد. وكان دايما بيقول إنك تحط كوباية مية قدام التلفزيون في وقت عظاته والمية دي تشفي وتعمل معجزات. برضو أنا ما أقدرش، لأن الله قادر على كل شيء، الله يفوق كل العقول. أما المصداقية من هذا الكلام برضو هسيب الرأي ده ليكم انتوا كجمهور، وتقولوا في تعليقاتكم هل فعلا المية دي كانت بتشفي، وهل الأب مكاري يونان أنا على علم شديد جدا جدا أنه كان يفعل معجزات كثيرة، وكان يخرج الأرواح النجسة من البشر، وكان يشفي المرضى، وكان يقيم العواجز ويعالج ويشفي المشلولين. طبعا إن كان الرب معنا فمن علينا، فده يدل على أن الرب يسوع كان معه. ولكن لماذا الكنيسة الأرثوذكسية كانت لا تحب الأنبا مكاري يونان؟ هل لأن هناك كانت علاقات
سيئة بينه وبين البابا شنودة، ولماذا كان البابا شنودة لا يحبه وكانت هناك علاقات غير جيدة. كل ده لازم ندرسه ونتكلم فيه سوا مع بعضينا، واللي عنده معلومة يقولها ما يبخلش عنها. جايز تكون أنا معلوماتي تكون غير دقيقة أو غير متوسعة، لكن لا مانع إن أنا لست واعظ، ولكن أنا كشخص مثلكم وعايزين نبحث ونوجد الحقيقة. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ويا رب دايما تكونوا بخير وبسعادة، وكل سنة وانتم طيبين بمناسبة عيد الغطاس المجيد، وهو اليوم الذي دار فيه الثالوث الأقدس. الآب قال هذا هو ابن الحبيب الذي به سررت. الروح القدس ظهر على هيئة حمامة على كتف الرب يسوع، وأكنوم الابن الكلمة السيد المسيح الذي تعمد من يوحنا المعمدان. شكرا لمحبتكم، وإن شاء الله تاكلوا قلقاس جميل كده حلو وقصب، وتكونوا في أسعد وأحسن حال، وربنا يباركنا كلنا كمسيحيين ومسلمين، ويجعل مصر دايما في سعادة وهناء.